توقفنا للاستراحة، تخففنا من الملابس لأن طلعنا من الوادي. هاي محطات الاستراحة. جالس انزل فيديوهات. ونعطي احمد يتفرج. شغل. عملنا لنا ابريق الشاي. الشاي مختلف، شاي بالتخالط، بالاعشاب، بالقرفة والقرنفل والهيل وايش اخر، كل حاجة كل حاجة. صراحة الغداء اللحم ما شاء الله. صراحة مع السمكة. وهذا الطريق مع هذا الابريق وهذا الطريق. ما شاء الله المناظر ولا اروع. ما في داعي نتكلم، نترك الكاميرا تتكلم. يومكم سعيد، ويومنا ويومكم سعيد.
نحن في الطريق إلى بوتيتو بوينت. بوتيتو بوينت، نقطة البطاطا. معسكرنا القادم في الطريق نحو سيدني. اليوم الثلاثاء، لا ليس الثلاثاء. الطريق ندخل قرى ولكنها جميلة جدا. لا توجد مدن ولكنها قرى في مستوى المدن. بومبالا وكنبرة، وهني جنواو وإيدن. دخلنا ولاية نيو ساوث ويلز بعد فيكتوريا. كنا في فيكتوريا، الآن في نيو ساوث ويلز. وكل عندما يقول لك رادار، عندهم رادارات. تبع ماي عندكم ماي ولا دب حاطينه؟ عندنا نيو ساوث ويلز هذه. سي ها وقف على يميني على الماي مرة. ولاية الحيتان. هذه الناس تمر تتصور معها، وفي ناس تمر وتحط ستيكرز مالها، ملصقات.
ياك بتشتري شوفوا الكناغر، شوفوا الحيوان الكنغر. ها. السلام عليكم. ها. المنطقة كلها هذه. وصلنا منطقة التخييم، وما شاء الله مثل ما تشوفون كل يوم أجمل عن يوم، كل منظر أجمل عن منظر. اليوم احنا على المحيط، محيط بحر ولكن الماء عذب. لأن الشمس هذا وقوفهم، هذا الوقوف